حضر الخمسة مالتك وتعال اخذك جولة ببالات باب المعظم. راح اصوركم الاشياء هناك موجودة ب 5000 دينار. هاي هذا السوق مال البالات، هنا يبيعون اقوى البالات موجودة واسعارهم كلش تنافسيه. هاي اول مرة بحياتي ازور باب المعظم. راح اصوركم شنو البالات الموجودة القوية هنا، تختلف عن باب الشرجي لما 3000 دينار. اول شيء هنا صورت يم بوابه الجراج، هذا الشخص يبيع ماشي الساعات على 3000 دينار. هذا على 60، هذا كارتاته الضمان مالته. عاش كذا. صورت لكم هاي الساعة الكاسيو بصفها الرولكس الذهبية اللي سعر الوحدة بس ب 15000. شوفوا لي قدامكم هاي جنطة مال المقراض والمقص، هاي سعرها بس ب 1000 دينار. وهنا راح اصوركم بالات سي 1، هاي سي 1 اقوى بالة موجودة هنا بباب معظم. شوفوا لي هذا الفستان قدامكم سعره ب 3000 دينار وتاخذ شغلتين بخمسة. وهنا صورت لكم الشحاطة النسائية مال سي 1 سعرها ب 5000 دينار. والله ماشي يعني هذا الحذاء تشوفون نسائي على 5. صندوق حماية مال بزازين من شي ان سعره بس ب 10000 دينار. جيتار مال اطفال تعليمي سعره بس ب 7000. سلة مكياجات مال cosmetic اقوى سلة لقيت هناك من شي ان ب 5000 دينار. واحلى شيء هناك لقيت يم بالات ابو علي الشغلة لازم تاخذها تفحصها يلا تشتريها من عنده. ولقيتها الغسالة، وهاي الغسالة تحطها باي مكان كلش صغيرة وتغسل بيها الجواريب مالتك والملابس الداخلية. بيها همين وحلو انه تطبق، وبعد حجم مالتها كلش صغير، هذا حجمها تقريبا بيها شبرين، وهذا الطبقيات مالتها وعليا، شوف الطبق مالتها سريعة تغسل عادي.